راك عرفتو زوم دابا عرفتو كي داير دونك جو ميكسكوز بوغ هاد لا روبتور يلا. Alors je vais continuer mon travail غادي ناخد نيت نشوف غادي ناخد المسطرة هنايا غادي نرسم دونك هادي 1 et 2 فوالا غير باش يكون داكشي مضبوط أكثر ما يمكن فوالا 1 et 2 voilà. Et pour le B غادي ناخد دونك هنايا 1 et 2 voilà. Voilà, j'ai construit donc les images de A, et donc c'est A', l'image de B, voilà, c'est bon. L'image de B, c'est B', et l'image ici, l'image de C, c'est C'. Voilà. Elle dit donc B' هنايا. لاحظوا معايا donc le triangle كي غيكون هذاك لو triangle لان علاش في الحقيقه هنايا فاش درت هذا لو فيكتور فاش درت قبيله لو فيكتور دونك درت O ودرت A ومن بعد درت A'. ما بانش داك لاغرونديسمون في الحقيقه دونك بان ليا بان جوست هذا لو بوين ا il s'est déplacé vers une autre position ولكن منين غادي ندير لي زيماج ديال لي سومي ديال ان triangle vous allez apercevoir que vraiment donc غادي يكون عندنا غادي فوالا غادي تحول الى donc voilà un autre triangle اللي هو semblable ليه وهذاك لو triangle اللي غادي يكون semblable غادي يكون donc راه فوالا فوالا هي ما رسمتش مزيان دونك بالنسبه لهنايا باردون عرفتي اش غادي نديرو حنا كاع نمشيو كاع ليكزاكتيتود نخدمو حنا في دي كا اكزاكت داكوغ يلا شوف باش نيت نوريكم نيت ها انتم سي جيوجيبرا نوريكم نيت راه كاينين واحد لوبسيون ديال ترون باردون ديال لوموتيسي ها هما لي ترانسفورماسيون اللي كاينين كاينه لا سيميتري اكسيال سونترال لانفيرسيون لا روتاسيون غتشوفوها العام الجاي ان شاء الله راه كتحط في الوطني ترانسلاسيون اي لوموتيسي هي اللي عندنا. D'accord, donc je vais définir trois points pour définir un triangle. غادي نعرف هنايا غادي ناخد غادي ناخد هنايا polygone. Polygone هو زعما مضلع غادي ناخد نيت مثلث شي مثلث. اي بان فوالا غادي نرجع لو بوين انيسيال. دونك لاحظوا معايا على اليسار الشاشه راه عطاني القياسات ديال هاد التي ا. عرفتوا شنو هي التي ا؟ التي ا هي المساحه ديال هذا المثلث سي لير ديال هذا لو تريونغل. داكوغ دونك هنايا غادي نمشي لهاد الاوموتيسي جيبوا هي لا سوري هنا غيبان لكم ها انتم بلا ما تكليكيو اوبجي ا ترانسفورمي puis centre دوموتيسي. داكوغ دونك يعني خصني واحد لو سونتر بارابور اوكيل خصني نخدم دونك غادي نديفيني واحد لو سونتر هنايا غادي نديفيني واحد لو بوين فوالا هذا هو لو سونتر ديالي. داكوغ جو في لو رونومي باش يبان لكم le renommer avec O. Très bien. Ensuite, c'est bon, ça fait d'abord donc objet à transformer. Donc je vais transformer tous les points avec l'homothétie le centre O et de rapport مثلا 2 ناخذ 2 شوف واش بيوقع. Voilà. Puis centre oui اذا غنكليكي بعدا على A وغنكليكي على le centre وغيخرج ليا ندخل le rapport غادي ندخل 2. Vous suivez juste les instructions. اسمعوني ها انتم شوف objet à transformer غتكليكي على l'objet اللي بغيتي transformer هي déplacer. Puis le centre de d'homothétie, puis le rapport. Voilà 2 donc غادي ندير 2. Voilà لاحظوا معايا moi جاب لي donc OA' هي 2 fois OA. Voilà de même غادي ندير de même pour B. De même voilà غادي ندخل نيت هنايا l'homothétie. ها هو عطاني B'. Pardon. نجيب هنا الشاشه باش تبان لكم مزيان اكثر. فوالا اذا اوموتيسي ومزيان جات فوقيت هاد لا تكنولوجي دونك لو مويان انفورماتيك راه va nous servir باش يبان لينا مزيان هادشي. D'accord, voilà, très bien. Alors maintenant, je vais construire donc le polygone الكبير. Le polygone, le plus grand polygone. Voilà. D'accord. Donc vous remarquez بحال هاد le triangle الصغير بحال déplace ça par rapport à le centre
ولاحظوا معايا هنايا دونك ها انتم لاحظوا كل كاع لي ديستونس بغيت تضربوا في جوج. ها انتم بي كانت 3.61 الا ضربتوها في جوج غتعطيكم تقريبا، هما راه كيعطيه اون فالور ابروشي. هذاك الشيء علاش داير لي هنايا دونك 3, ها هما 5 ياك 5 اللي مضبوطه راه ولات 10 شتيها، و 2.83 الا ضربتيها في 2 بتعطيك هنا. لاحظوا معايا لاغ ما تضرباتش في جوج، تضربات في جوج والاستثناء اللي هي في 4. داكوغ استاذ ما فهمتش. ضحى رفع اسمك. وي ضحى رفع اسمك. الو الو وي ضحى السلام عليكم. ضحى ضحى tu m'entends active le son عندك. Donc, bah, donc il faut poser la question. Allô? D'accord. Donc, donc هنا l'homothétie ديال او la transformation اللي درنا، la transformation اللي درنا ل A ل A prime و B B prime و C C prime في الاخر en fin de compte راه هي ديك عطاتنا داك لا propriété ديال لي فيغور اللي تيكونوا semblables. وراه ماشي هاد القضيه ماشي عند لي triangles، on peut parler aussi de quadrilatères semblables etc. Donc semblable هما تيكون عندهم لي دونك لو ميم رابور اللي تيكون عند لي كوتي. يعني الا شدينا لي كوتي وقسمنا على كوتي كوريسبوندون تيكون عندنا لي ميم دونك لا ميم ميزور هي لو رابور. باش كنلقاو لو رابور وكاينين دي بروبريتي اللي هما تيكون عندهم لي ميم اونغل بيان سور لي ميم زونغل. داكوغ وباش نبين ان سومبلابل il me faut juste un onglet جوج ديال لي كوتي. داكوغ يلا. Donc, on va passer à une autre chose. Donc, غادي نرجع le cours ديالي la leçon ديالنا. نرجعوا la leçon ونشوفوا شنو عندنا. هاد la leçon هادي جو بونس راه مازال ما صيفطها لكم، شويه غادي نصيفطها لكم. الوغ هنا جوست دي زاكتيفيتي راه درت لكم دونك واحد التقديم. كاينين دي كا بارتيكوليي، كاينين حالات خاصه غادي ندرسوهم داكوغ اللي هما على داك لو رابور. استاذ ما فهم ميرسي متر. قبيله كيقطع ليا. Ah, tu as les. Alors, tu peux poser la question dans la conversation, il n'y a pas de problème. Ça fait tu peux poser la question. Alors, اللي بغيت نشرح لكم واحد القضيه اللي بغيت نتفاهموا عليها. الا خدينا الا خدينا شي ايماج جي بي او جي، راه نتوما تبارك الله راه تعرفوا دونك راه خدامين تنخدموا في لافورماتيك اكسيتيرا. داكور ولا بيبتام ولا دو فورم دو بيبتام اكسيتيرا. شي ايماج. الوغ اشنو اللي كيفرق؟ السؤال ملي كندير انا داك اغروندير، ملي كدير نتايا مثلا 50% 100%، اش كدير في حقيقه الامر؟ دونك انت في حقيقه الامر راه الفوتوشوب بروغرامي هو على هاد سميتو هاد لوموتيسي. كومون اون فا سافوار كومون في l'image il est constitué de ce qu'on appelle des pixels. D'accord. Des pixels هما تيكونوا des points اللي تيكونوا coloriés avec les couleurs essentielles. يعني كي تنقولوا لهم دوك الالوان الاساسيه. داكور لو بلو لو فير اكسيتيرا لو روج. هذوك هذوك الالوان الاساسيه هما اللي كيشكلوا لي الالوان الاخرى. اتفقنا؟ الوغ ملي كيكونوا دوك لو نومبر دو بيكسيل باردون تيكونوا كثار في التصويره، يعني تيكونوا دي بوين صغار حدا بعضياتهم. راه حنا ديك الساعه كانوا عندنا دوك التلفازات قدام، كنا كنقربوا عينينا منهم تيبانوا لنا الصوره كتبان لنا. دابا راه ولا ال سي دي ولا ال او دي اكسيتيرا الفور كا راه ولاو دابا ولاو يعني تطوروا. ولكن التلفازات القدام كانوا دوك لي بوين دونك تيبانوا لان كانت ليماج الصوره ديالها ضعيفه شويه. داكوغ دونك ملي تيكونوا دوك لي بوين كثار ما حدهم تيكونوا كثار كتكون الصوره كتكون تنقولوا لها اوت ديفينيسيون ولا اش دي. دابا راه ولات 4 كا ولا 13 كا ولا جو سي با دابا فين غاديين كاع. داكوغ ولا دابا راه ولا تقريبا يعني بريسك غيال، يعني كيبان لك بحال الغيال. الوغ ملي كنقولوا مثلا 1080 720 اكسيتيرا اش كنقصدوا بها؟ تنقصدوا بها لا كاليتي باش تخدات ليماج باش تخدات لا بروميير فوا.
Donc la première fois, donc ملي كيكون عندك واحد l'instrument اللي كيكون عندك شي كاميرا مثلا كانون ولا اكسيتيرا، دونك يعني شي كاميرا اللي كتكون متطوره شويه، كت داك هي ملي كتاخذ داك كدير داك الشوت، كتاخذ داك التصويره، كت كتكون بلان من هذوك لي بيكسيل، كتكون عامره يعني بلي ديتاي، كيبانوا لك لي ديتاي بزاف في هذيك التصويره، داكوغ ما كتبانش فلو. الوغ ملي كنشد مثلا هاد التصويره اللي هي 1080 في الشاشه، كيكون لو سونتر دو مونتيسي كيكون تقريبا هو يعني لو سونتر ديال على حسب، دونك هنا تيكون ريكتانغولير هذا l'écran. Le centre هو le point d'intersection ديال les diagonales, d'accord. D'ailleurs هو باش كنحسبوا les pouces. Les pouces هو la mesure اللي كتحسب la mesure من هاد l'extrémité لهاد l'extrémité. تنقولوا 15 pouces etc. كنرمزوا لها بهذا الرمز هذا. فوالا اذا ملي كتكون عندك ليماج، ها هي ليماج، ها لو سونتر مثلا ليماج ديال شي حاجه، مثلا ديال شي اربر، ناخذوا مثلا الصوره ديال شي اربر، داكوغ، الصوره ديال شي اربر اكسيتيرا، وبغينا نديروا ليه اغرونديسمون ب 50%، او لا باردون، هذا ماشي اغرونديسمون، هذا راه ريدكسيون، داكوغ. اذا pourquoi parce que le cas, le rapport, le cas il a qu'un cas supérieur à 1 donc K supérieur à 1 donc ça veut dire بأن K est supérieur à 100%. 100% يعني كبرتيها، كدير 120 باش تكبرها، خصك دير 120 150 200% باش تكبر الصوره. الا كانت كا صغر من واحد، يعني كا صغر من 100% 50 اكسيتيرا، كترجع لك دونك 50% غترجع لك بلا موتي. اذا باش نكبرها انا الدوبل غادي نردها ل 200% في البينت، نرد هذاك 200% كتكبر. اش كيوقع؟ دوك لي بيكسل اللي كيكونوا هنايا في ليماج، دوك لي بيكسل راه هما لي بوين دونك دي بوين انفيني، تيكونوا تقريبا ماشي انفيني يعني بريسك هما تيكونوا كثار بزاف، لدرجه ان ما تيبانولكش يعني بالعين المجرده، تيبان لك بحال اون فورم وحده كولوريي اكسيتيرا، مع دوك لي نيونس، سكون ابل لي نيونس دو كولور. لي نيونس هما بحال بلو سيال، بلو نوي اكسيتيرا، روز باي، روز اكسيتيرا، ما عليناش. دونك ملي كندير 200% اش كيوقع؟ كي هاد لو بوين هذا، يعني كدير نتايا كدير اش دو ا ايكال ا بريم، يعني il s'éloigne هاد لو ا هذا il s'éloigne دو او، دونك غادي يولي او ا بريم كتساوي دو فوا، اذا هي 200% 200% او ا. 200% راه هي 2، راه هي 200 على 100، راه هي جوج. لو رابور سي 2، داكوغ. غير هما تيعطيك البورسونتاج بحال في ليكونومي، اللي بغا يدير ايكونومي راه كتخدموا بزاف، غتخدموا ان شاء الله بزاف بالبورسونتاج اللي هو كيبين لنا افيكتيفمون دونك لا فالور دو شونجمون اللي كيوقع بالبورسونتاج. اذا هاد دو دونك باردون، اذا غادي تتحرك مثلا، غادي نرسم شي اربر يكون هي صغير بحال هكا باش نوريكم. لو بوين لو بوين ايسي لو سونتر هو هذا، دونك هذا لو بوين غادي يجي لهنايا، لو بوين الاخر اش غيوقع؟ غيوقع بحال اللي وريتكم قبيله في جوجيبرا، تماما تماما بحال اللي وريتكم في جوجيبرا. يعني هنايا جي ديبلاسي جوست 3 بوين، راه ملي كديبلاسي 3 بوين راه تو ديبلاس تو لي بوين، راه هنا لي سومي كيتحكموا ليا بلو تريونغل، داكور. يعني شاك بوين راه مشى، ها انت الا خديتي شي بوين من هنا ودرتي ليه او مثلا او دي، ليماج ديال دي هنايا، دونك بتلقاها هنايا. نعطيكم اكزومبل، يلاه نعطيكم اكزومبل. غادي ناخذوا ان بوين سور ان اوبجي، ان بوين ايسي كيلكونك، داكور. وغادي نديروا لوموتيسي ديال او بارابور لو ميم سونتر اللي هو او، ونديروا لو رابور نيت هو 2. وغتلاحظوا فين غادي تكون او، غادي تولي او بريم، غتكون دائما في لا ميم بلاص، في لا ميم بوزيسيون في لو تريونغل، ولكن الثاني. ها هي شفتها؟ فوالا، ها هي كبرت انا التصويره، لاحظوا معايا راه كان جو ديبلاس لا سوري، راه نفس الشيء اللي كندير اون اوموتيسي ماتنون بارابور لو سونتر ديال الشاشه، داكور. فوالا، اذا كل شيء، اذا في الاخر كتبان عندك لاغف، كيولي لاغف القديم بيان سور كديباغاسا ما كيبقاش يبان، ولكن كيولي لاغف يولي كبار. هاد لو سونتر هذا راه ما كيبانلكش، ولكن فريمون كتولي تبان بان الصوره كبيره.
كبرت. دابا السؤال الذي يطرح نفسه بعض المرات، علاش اون بير دي فوا اون بير تنفقدوا ديك الكاليتي ديماج؟ علاش كيفاش كنفقدوها؟ كتبان لينا الا كبرنا كتبان لينا ليماج ولات فلو. عرفتوا علاش؟ هذا الشيء اولا راجع للكاليتي ديالها. مثلا افترضوا كانت 480 ولا اكسيتيرا، دونك شي حاجه كاليتي فيبل مثلا 144. يعني اش؟ يعني لو نومبر دو بيكسل اللي كاينين اصلا في هذيك ليماج قلال. يعني ملي كيكونوا لي بوين لي كولوريي قلال، عرفتي اش بيناتهم؟ كيكون بيناتهم لو فيد. لو فيد هنا كيكون بلو بلون. داكوغ. دونك ملي كي ايماجيني ملي كي يعني ليماج ملي كتكبر، ملي الا كبرنا هاد لي بوين هادو، اش غادي يوقع؟ يعني بحال قلتي غيتباعدوا هاد لي بوين بزاف، هادوك لي بلون اللي كيكونوا لداخل هما اللي كيخليونا ليماج كتولي بيضاء، كتولي كتبان لينا فلو وفيها الابيض بزاف. داكوغ. دونك هادي سيت اون ابليكاسيون هادي مزيانه باش ما تقنطوش مع المات اكسيتيرا. دونك نتوما بيان سور ما كيبان لكمش واش في راسكم راه في لا روتاسيون بيفوتي، هذيك القضيه ديال بيفوتي اللي كاينه في الواتساب ملي كتبغي بيفوتي شي تصويره اكسيتيرا. راه هي هاد سيت اون ترانسفورماسيون اللي غتشوفوها العام الجاي ان شاء الله في الاولى بكالوريا، اللي هي باردون، اللي هي هادي. ها هي باردون سي لا روتاسيون. راه لا روتاسيون كتحول لك ان بوين ام كدير ليه روتاسيون كدورو بواحد لونغل معين. دونك سي جو فو اكسبريمي ولا ديسيني لا روتاسيون ديال واحد لا فيغور، il suffit باش ندير لا روتاسيون ديال لي زيكستريميتي ولا ديال لي سومي. داكوغ باش ندورو. ها انتم نعطيكم اكزومبل، جو في فو دوني ان اكزومبل. واخا هادشي دائما انا كنستبق الامور، ولكن لا هي باش نتوما تفهموا البرانسيب. داكوغ. دونك غادي نخلي لا روتاسيون كتحتاج دائما ان سونتر بارابور اوكيل كندور داك الشكل. شوفوا واش غادي يوقع. باردون. الوغ غادي ناخذ انا هيئه بوحدها، غادي ندير لها الروتاسيون، غادي ندورها بارابور هاد او، غندورها ببي سور دو مثلا. صافي يلا غادي ندير روتاسيون. ها هي غنقرا لي كونستركسيون لي انستركسيون باردون. اوبجي ا تورني، دونك غادي نكليكي على ا هي الاولى. سونتر دو روتاسيون يعني غنكليكي على او، اي لونغل، لونغل دو روتاسيون. اذا غادي ندير ا وغادي ندير او وغيخرج ليا. لاحظوا معايا السونس هنا خرج لي لو دوغري ولكن خلى لي لو شوا، لو سونس اورير لو سونس انتي اورير. اذا نخلي لو سونس اورير وندير 80 90 دوغري، ندير 90 درجه. داكوغ. فوالا. اذا باردون. نورمالمون خص يكون هنا لتحت نورمالمون، او لا الفوق بلاتي. شوفوا. فوالا فوالا. الي كاشي. راه درت انا السونس اونتي اورير جي اوبليي. دونك راه رجع ها هو لاحظوا معايا روتاسيون بحال دار. داكوغ. اذا نفسر لكم كيفاش وقع. كان هنا لو بوين او، كان هنا الوغ اش درت رسمت واحد لونغل اللي هو رسمت ان اونغل دروا اللي هو 90 درجه اللي هو 90، ولكن في لو سونس اونتي اورير يعني بالراديان غادي تكون هي موان بي سور 2. الوغ خديت هاد جي كونسيرفي لو ميم رايون لا ميم ديستانس، دونك ا بريم. اذا هاد ا بريم كنقولوا لها سي لا روتاسيون دو ا بارابور لو سونتر او افيك سيت اونغل، يعني الدوران ديال ا. داكوغ. Le B, de même de B pour le B. يلا دونك فوالا وغادي تخرج لي هنايا بلاتي. لا. اذا غادي ندير روتاسيون، غادي ندير بي لو سونتر وغادي يخرج لي فوالا سونس اونتي اورير. سونس اونتي اورير دونك خرج لي بي بريم هنايا. نو سي با بوسيبل. الوغ جو في ريكومونسي لان هنايا درت دونك 90 درجه. دونك بي بريم لو سونتر هو او. فوالا سونس اونتي اورير. خرج دونك سونس اونتي اورير.
Ensuite, le point C. مع O حتى هي 90 درجة. غادي نحيد هاد A' وغادي ندير هنا donc A O le sens anti-horaire. Voilà. باش يكونوا كلهم le sens anti-horaire. Très bien. إذا je vais construire le triangle اللي حصلت عليه et vous allez constituer on va constituer pardon donc polygone régulier. Voilà, voilà et voilà. دونك بحال اش وقع بحال هاد التريونغل هذا دار كله دار ب 90 درجه. دابا نتوما ملي كديروا بيفوتي الصوره في الواتساب اكسيتيرا qu'est-ce que vous faites en fait هنا كيكون عندنا لو ميم سونتر هذيك vous pivotez بدوغري ولا بواحد اكسيتيرا. vous faites la rotation de chaque pixel في هذاك الصوره chaque pixel كيدور chaque pixel en fin de compte ديك لا فيغور ولا ليماج اللي كتكون لك كتبان لك فيزيوالمون هي خدعه بصريه هذه كتوقع كتبان لك فيزيوالمون كتبان لك بحال شي سحور بحال هاد ليماج تقلبات دارت وهي راه ماشي هاد ليماج اللي دارت راه لي بوين اللي وقعت لهم دي روتاسيون داكوغ. Bien sûr, هادشي بروغرامي لداخل ولي زانفورماتيسيان هما ce sont des mathématiciens تيكونوا قبل ما يكونوا des informaticiens لان لا لوجيك كتخدم بزاف في هاد الامور لي بروغرامور اكسيتيرا. فوالا اذا هذا استعمال ديال لوموتيسي. نرجعوا عافاك بلاتي نشوفوا لو نيس رفع صبعو. وي لو نيس بونسوار ولا بالغلط ماشي مشكل. Très bien. هذاك الشيء كاع اللي شرحنا قبيله لو مونتيسي دو سونتر قلنا اسوسي لونيك ايماج ام بريم تيل كو او ام بريم كتساوي ك فوا او ام يعني كنكبروا داك لو فيكتور او ام بكا كيولي هو او ام بريم وكنكتبوا اش ام تنقولوا لو مونتيسي دو ام سي ام بريم. D'accord. Alors des remarques des cas particuliers. اولا فاش غادي هذاك لو سونتر لو سين ديالو فاش كيأثر. دونك je vais donc ici غادي نعاود pardon je m'excuse petit moment et بغيت نحيد هذاك لو نوار كنحيدو من الشاشه باش ما يعمل لكمش العينين. داكوغ سي بون. الوغ اشنو الفارق بين الا قلت لومونتيسي دو سونتر او دو رابور مثلا alors on peut parler de rapport 1 demi de rapport مثلا 1 demi et l'homothétie de rapport moins 1 demi. اشنو هو الفارق اللي غيكون؟ الفارق هو انت دائما donc toujours tu vas travailler sur la droite OM toujours يعني ام بريم غادي تكون في هاد لا droite ولكن يعني بحال ام غادي تحركها في هاد لا droite لان لو سونتر ديجا عندك ولو بوين خصو يكون عندك اللي غادي دير ليه لوموتيسي. اذا دونك اي فقط هاد لا بوزيتيف ولا نيجاتيف سي لومبلاسمون بارابور او بارابور او باردون. يعني الا كنتي مثلا بوزيتيف دونك ام بريم بيكون في لا ميم يعني في لو ميم كوتي بارابور او يعني غيكون هنا ام بريم في هذه الحاله باردون هنا غيكون هنا حيت او ام بريم هي او ام بريم هي ك فوا هي ان دومي او ام. هنا كيكون عندنا ليماج هنا كيكون عندنا بوان دونك او ام بريم كتساوي لا مواتيي دو او ام. داكوغ ولكن الا خدينا هذه غادي تكون عندنا او ام بريم كتساوي موان ان دومي. اذا فين غيكون ام بريم؟ غيكون في الجهه الاخرى. فوالا اذا الاختلاف اللي غادي يكون هو لومبلاسمون. قبيله فاش كان عندنا او كان عندنا المثلث هنا في جوجيبرا ولا عندنا المثلث هنا فاش درت ليه دو كون درت ليه لو رابور هو موان دو فين غيولي هذا المثلث؟ غيبقى كبير غيبقى كبير ولكن فين غيولي هنا غيكون كبير ولكن غيتقلب في يعني في لومبلاسمون بارابور او. داكوغ غادي يكون هنايا بحال غادي توقع له اون روتاسيون دو بي 180 درجه غادي يعني جوست لي ترانسفورماسيون غادي كبار وغادي يدور وغادي يكون غادي توقع له اون روتاسيون. راه فريمون لا روتاسيون بالعربيه هي دوران تنقولوا لها. داكوغ وهذا الشيء كله تيكون بروغرامي في دوك لي زوتي ديال باردون ديال المونتاج ديال بحال الفيلموراما بحال
بحالاش بحال مثلا كامتازيا، كاين الفوتوشوب هذاك راه مشهور، هو الاول، هذاك هو اللي يعني بروفيسيونيل هذاك. الفوتوشوب يعني هذا الشيء مبروغرامي فيه لداخل، انت يكفي انك تحدد، اولا انت يكفي انك تحددي البورسونتاج ولا البلاصه فين غادي تحولي، وهو تيتكلف بلا كونستركسيون ولا يعني ديالك لا نوفيل فيغور. هادشي اللي كاين. دونك هنا كاينين دي كا بارتيكولي شفناهم اللي هما باردون، اون فا فوار دي كا بارتيكولي. الا كان لو رابور هو 1 ben dans le rapport, c'est qu'on non nul. Évidemment, il y a une machine chez Montessi, par définition, le Montessi, c'est que le cas non nul. Il est qu'un cas égal à 1. Je vais dire la définition. احنا دابا الصحاب الرياضيات عزاز عليهم هاد الدخاخش، عزاز عليهم هاد لي كا بارتيكوليير. علاش ما خص حنا دابا هذا سي ان برينسيپ في لو ترافاي. il faut jamais laisser aucune chose. يعني اللي غادي كي فا كلوشي ولا كي كلوش ولا يعني اي كان ممكن يخلق بروبليم خصنا نحلوه. داكور. المات كيعلمنا لا ريزوليسيون دي بروبليم، لاناليز دي سيتوياسيون، تحليل ديال المواقف بشكل منطقي اوبجيكتيف، بلا عواطف، بلا حتى شي حاجه، بلا سونتيمون اكسيتيرا. Et essayer de résoudre, de trouver des résolutions des problèmes. D'accord. Voilà. Il a qu'un cas égal à 1. Donc l'image de M, OM', il y a OM. Voilà. Et donc, qu'est-ce que ça veut dire? Ça veut dire que donc OM', il a un M هنايا، راه M' بتكون منطبقة معها. OM' égale à OM يعني M'. Alors في هذه الحالة بيكون عندنا حالة خاصة. شنو هي؟ بيكون عندنا tous les points كنقولوا لهم ce sont des points invariants. Le point invariant c'est un point اللي كيكون l'image ديالو هو lui-même. ما كيت انت دخلتي عليه لا فونكسيون وما تاثرش، تيتسمى ان بوان انفاريون، ou bien on dit un point stable. D'accord. في هذه الحاله ما عندناش اكس، عندنا ام. Donc l'image de m هي donc c'est le point m c'est lui-même. Donc l'image h de m c'est m. Donc pour tout m يعني tous les points sont invariants. اذا هذه الحاله في الحقيقه ما n'est pas intéressante. Alors tous les points sont invariants par h. Il a qu'un cas différent, hein, alors O, et c'est le, voilà, c'est l'unique point invariant. Chez image, il a qu'un le centre. Le centre, agrandissement là, le centre qui est le centre, il est l'écran. Elle a l'écran qui est qui est البيسي تكبر لا راهي الصوره اللي كتكبر، ولكن l'écran ديال البيسي راه كيبقى هو نيت. دونك لو سونتر راه بيبقى هو نيت. Alors, si k égale à moins 1, si k égale à moins 1, c'est un très bon cas, c'est un cas particulier. L'homothétie équivalente, بتعطينا بأن OM' est égal moins OM. إذا moins لأن k هو moins 1. إذا نشوف واش بتعطينا. إذا OM فين بغات تكون M'؟ OM' هي moins OM. إذا خصنا نرسموا moins OM، ها هي. إذا ها M'. اذا في هذه الحاله ليماج دو ام بريم اش بتكون هي ليماج باغ اون سيمتري. يعني في هذه الحاله كنستنتجوا بان لا سيمتري سونترال يعني التماثل المركزي راه هو براسو سي اون هوموتيسي. التماثل المركزي سي لوموتيسي. دونك اس او هو لوموتيسي دو سونتر او مي دو رابور موان 1. يعني بحال لا يعني لا سيمتري هي حاله خاصه من سميتو عفوا من لوموتيسي. وفي هذه الحاله ما عندنا لا تكبير لا تصغير، اذا غادي يبقى الشكل متشابه اي هو غيديبلاسا فيغ لوتر سونس. داكوغ. لان الا كان كا ايكال 1 ولا موان 1 ما كيكونش عندنا لا اغرونديسمون لا ريدكسيون. هادشي اللي كيوقع. فوالا. لاحظوا معايا الا كان دايرين سيك لا فالور ابسولو، اذا نخدموا على اذا دابا بلاتي باش نهضروا الله يرضي عليكم. اذا باش بصفه عامه بويسكو لوموتيسي لو رابور ديالها كيقدر يكون نيجاتيف ولا بوزيتيف. دونك هنا لا غروند لو رابور ملي كنهضروا لو رابور داغرونديسمون خص يزيد واحد لا فالور ابسولو، حيت ما يمكنش نقول بيت كبير موان 2. نو، راه بيت كبير جوج راه تيكبر جوج المرات، هو ديك موان ديال لو سونس ديال لورينتاسيون ديالو. داكوغ. يلا غادي بور فينير تقريبا هاد لا سيونس اللي خدمتها معكم دابا، غادي نخدموا هاد لي دوز اكزرسيس نحاولوا نسربيهم الله يرضي عليكم. دونك عندنا هاد لابليكاسيون
exprimer vectoriellement les propositions suivantes. D'accord? راه بقات تقريبا 10 minutes. يلا. Vectoriellement. B est l'image de C par l'homothétie H de centre A et de rapport K. يلا شكون اللي ترجم لي هذه الجمله هذه ادبيه يجي ترجمها لي رياضيا بالمتجهات. ما معنى B هي l'image de C par l'homothétie H de centre. يلا شكون اللي يدير لنا شي محاوله نشوفوا. يلا quelqu'un. Vous pouvez lever la main إلا بغيتوا اللي بغى la parole il peut lever la main. يلا نضيعوا الوقت الله يرضي عليكم نشوفوا. يلا je veux pas désigner quelqu'un. Iman Bokakor, tu es prête? Si tu es prête, lève la main. Oui, Hiba Itaïet. Merci. يلا هبه. Bonsoir. واش تبعتي هادشي اللي قلت قبيله ولا كنت كنهضر بوحدي؟ واقيلا كنت كنهضر بوحدي. لا تنضحك معاك. ونتمنى تكونوا استفدتوا شويه معلومات على يعني دي زابليكاسيون ديال المات في الدومين انفورماتيك. داكوغ. الوغ اكسبريمي. يلا جاوبيني على هذا السؤال الاول. دونك غادي نكتبوها H de C par rapport à A égale à B. Très bien, très bien. Alors بالنسبه لك واحد السؤال عافاك واش كيبان لك تيبانوا لك لي دو دوك لي Oui, oui, mais الكور مع داك الكتابه ياك؟ اذا بلاتي شكون هو ليماج دو لوتر؟ دونك اش دو donc بي اي ليماج يعني B اش دو هي كوا؟ l'image. اذا اش دو كوا ايكال غادي تكون كوا؟ H, oui, H de C par rapport à A égale à B. تري بيان est égal à P. اذا سوسي ايكيفالون. يلا عطيني دابا الفيكتوريال. اها Donc le vecteur AB حسن. égale à K, le vecteur AC. très bien. K هو le moins 3 sur Moins 2. 3 sur حسن جدا. très bien برافو. دونك ها الجواب هو هذا. علاش؟ لان لاحظوا معايا ما نكونش حفاظ. اذا خصنا نكونوا تنفهموا. هنا راه بدلوا لي لو سونتر سموه اذا خصني نبدا وهنا كنديروا ليماج. اذا هنا كنديروا لو سونتر. عقلوا هنا كنديروا ايماج. هنايا كنديروا لو سونتر. وهنا كنديروا كنديروا لو بوين انيسيال اللي كان عندي في الاول. داكوغ. يلا كملي معايا لوتر. قال لك اكسبريمي لا ريلاسيون فيكتوريال باغ اون هوموتيسي. يعني دابا العكس. عطاك هو واحد ليكسبرسيون قال لك ترجمها ليا. ما معنى هذه؟ ترجمها لي بون فراز بحال الاولى. يلا. دونك غادي نقولوا بلي راه K تري بيان. هي K ها هي est كا. l'image de حسن. L تري par بيان. rapport à G ou داك le coefficient de rapport لا ما 5 تنقولوش باغ sur رابور بلاتي. ما تنقولوش باغ رابور. de rapport دوموتي 5 sur 4. فوالا باغ لوموتيسي. غنقولوا باغ لوموتيسي. L'homothétie de centre de centre de centre quoi? De centre J et de Rapport 5 rapport sur 4. والنسبة ديالته هي 5/4. Très bien. هذا c'est un agrandissement ولا c'est une réduction هاد l'homothétie؟ اش غيدير لينا في نظرك لشي فيغور؟ Réduction. Très bien. لا ماشي réduction. لا 5 sur 4 كي دايره معاش كنقارنوها باش نعرفوا. لا غادي شحال هي تكون 5 sur 4 تقريبا؟ هي 1, اذا كبر من 1. اذا دونك كبر كبر من من 1 دونك غادي تكون très bien. agrandie. très bien. très bien. يلا اون كونتينيو. دابا بلاتي شوف دابا داكشي غادي بالتدريج. ولكن دابا حنا ما نتسناوش دائما. لا في ني با فاسيل. ياك الحياه ما ساهلاش. ما عمرنا كنلقاو كلشي واجد. اذا حنا في لافي شنو غادي نلقاو حنا في لي زيكزارسيس؟ ما غاديش تلقى هذه مقاده مصوبه. غادي تلقى خاصك توصل ليها بلا غولاسيون دو شان ولا بلي زانفورماسيون اللي عندك. D'accord. بحال هنا Oui. déterminer le centre et le rapport de l'OMTCH qui transforme A en B dans les cas suivants. يلا دابا الاولانيه à ton avis De دابا هذه واش يمكن 1 لينا jusqu'à نستنتجوا منها شي حاجه؟ AB. دونك وي نديرو نمشيو نديو 2MA لبلاصة أخرى اللي تجي بغيتي. على دابا بلاتي قال لك ان ترانسفورم A en B يعني ام راه بيكون هو لو سونتر غالبا. دونك غادي نديرو علاقة شحال غادي ندخلو ندخلوا علاقة شحال ندخلوا ام. ندخلو ندخلوا M. ام في الثاني.
تري بيان ندخلوا ام في الثاني بتولي 4 ام ا زائد 4 ا بي AB. ام بي ا بي ولا ام بي بلاتي انا اللي غلط ا ام وهنايا ام بي تري بيان M. هانا هادي غادي نجمعوهم بجوج شحال بطاط هنا 2 ام ا هي غادي تكون موان 4 ام ا ونديو ديك موان 4 بتولي موان 4 ام بي في الجهه الاخرى داكوغ اذا شحال هي هادي هي موان 2 ام ا كتساوي موان 4 ام بي الا قسمنا على موان 2 هنايا موان 4 على موان 2 هي 2 دونك احنا وصلنا لا غولاسيون دو شال احنا وصلنا لهاد لا غولاسيون هادي داكوغ احنا عاد قدينا هذيك اللي كنتي كتلقاي انت واجده في السؤال السابق اذا دابا بلاتي قال لك كي ترانسفورم ا اون بي اذا هذه ما خداماش شكون هي ليماج في نظرك ا ولا بي غتكون قال لك كي ترانسفورم ا اون بي دونك شكون هي ليماج l'image هي B. يا بي اذا هادشي خاصني نقلبو خاصني نخليه ام بي دونك ام بي شحال غتساوي ليا في نظرك 1/2 ام ا وي وي واحد على جوج غنقسمو على جوج باش وي غنديباغاسا من هاد دو فوا غادي ندير العكس العمليه اللي عندي هنا عندي الضرب غندير القسمه اذا دابا وي بلاتي اذا فوالا اذا بي هو ليماج دو ا افيك لومونتيسي دو سونتر ام ولو رابور ديال هاد لومونتيسي شكون هو اش 1 هو sur ان 2 دومي فوالا اذا فهمتوا البرانسيب ديال لي زيكزارسيس شنو غيكون وي اول يعني ماشي لي زيكزارسيس كاع هاد لي كيستيون هما اللي كاينين ولكن اول الاسئله اللي ممكن يتطرحوا هو انك تلقى لنا داك لا غولاسيون الوغ tu as compris l'idée تقدر وي تعطيني الثانيه يلا كومون اون فا فير ام بي est égal à égal moins 1 à sur 1 sur 2 2 بي ا BA. يلا اذا خصني نلقى علاقه بين ام بي و ام ا يلا خصك توصلي MB لهادي وMA. دونك هاي غادي ندخل لا غولاسيون دو شال غادي دو شحال غادي ندخلها في الثانية تري في بيان BA غادي ندخلها بM. تري بيان هي بي ام moins 1 MA demi ام ا moins 1 ها هي نجيب هذه لهنايا لهذا الطرف هذا بتولي ام بي بلس ان دومي plus بي ام ياك حتى هذا مور ديتو بلس يتيكال موان ان دومي ام ا دابا هنايا هادو ما يمكنش نجمعهم بجوج دابا لان عندي عندهم ما عندهمش لو ميم لا ميم اوريجين ولا ما عندناش خصنا نردها دونك غتولي نقدر ندير هنايا موان ونبدل لي زيكستريميتي ديالها بي ام غتولي ام بي بلاصتها وي اها اذا شحال هي ام بي موان لا مواتي ديالها شحال بيبقى عندنا هي 1 sur 2 هي لا مواتي حسن الا وي حيدنا ام بي لا مواتي بيبقى لنا لا مواتي ومزيان باش تبقاو اجور راه المات شوف راه المات راه مهم بزاف بزاف راه سينو الا سي فو بيردي هاد لا غولاسيون اللي عندكم الارتباط مع لي ماتيير ديالكم راه تنقولها لكم غادي يكون مشكل كبير دونك سي بون اذا كيس كون فا فيغ il faut se débarrasser ديال هاد ان دومي فاش خصني نضرب الطرفين الو نضربهم في باش وي نضرب متر فاش نضرب باش نختزل ب 1 2 فاش خصني نضرب خاصني نضرب في 2 2 2 غتبقى لي انا ام بي وهنا شحال غتبقى لي موان 1 moins 1 MA. تري بيان دونك بلا ما نقول موان 1 نقدر نقول غير موان ام ا MA. داكور اذا انا راه تحت في هذيك لو كا بارتيكولي ديال دونك هاد لومونتيسي لو سونتر ديالها غتكون هو ام بتكون سيمتري سونترال symétrie centrale. تري بيان بيكون هذاك لو كا بارتيكولي صافي Oui, فوالا شكرا هبه شكرا ميرسي بوكو de rien maître. Merci. شكرا لكم يلا جو في اكتيفي لي ميي داكور دابا كلكم عندكم الصوت مطلق ناري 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 واش كنتو متبعين معايا مزيان صافا ناتي ميتو صافي سي بون تري بيان قلام الادريسي قلام سلام سلام سلام. اودي كنتي متبع معايا من الاول دخلتي حتى لا الاخر عاد دخلتي في المف... داكور ماشي مشكل دونك غادي نزيد حيت لو عندي نوم واحد المشكل في كونيكسيون. تري بيان قلام الادريسي ماشي مشكل انا غادي نعاود نسجل هذا اللقاء هذا صافي ونتمنى شكرا انكم تكملوا معنا الحضور راه مهم بزاف علاء مقداد معاك استاذ مزيان صافا نتمنى تكون استفدتي في هذه الحصه ولدي شكرا يلا شكرا بزاف انس
أنس أسماء وي Oui, ma... جيسبر تكونوا استفدتوا شويه في هذا البرانسيب